أنا مش جاي النهاردة أبقى واعظ ولا أبقى حكيم ولا قدوة ولا هغير العالم. الأول بس عشان الناس تبقى عارفة، أحمد صاحبي قوي. بتعمل إيه غير إنك تبقى مغني؟ يعني مع الأشخاص اللي بستريح لهم بحبهم برغي. فبقول دايما إن ربنا بيوفقه دايما إن هو بيلاقي نفسه بدري. أنت بتركز في حاجات مش منطقية. الدكتور بيبقى عايز ابنه يطلع دكتور، المهندس بيبقى عايز يطلع لا ابنه أنا مش مهندس. عايز. في شياطين بتقابلهم، فاهم؟ مش ناس يعني تقدر تستأمنهم، يعني فاهم، على فكرة حتى يلعب في الزمالك طبعا. لا في الأهلي. من السهل الوصول للقمة لكن الصعب المحافظة عليه. أحافظ إزاي؟ ليه أضغط على نفسي؟ أتعب ماشي، أحاول. بس أنت شاطر في اللي بيبرشطوا، بتعرفهم على طول. أنا منخل ده بيصعبوا عليا وقت وبستنى إن هم يكبروا أو يتعلموا. أنت ممكن توقف طريق كامل عشان تنزل تاخد صورة في اسكندرية عشان بحب اسكندرية قوي. هم دايما شايفين إن هم دولة جوا دولة. طبعا. مزيكا النهاردة تقدر كان لها دور في حياتك؟ طبعا محمد جابر ومصطفى جابر وشريف جابر هم الثلاثة. أنا عايز أغني، أنا عايز أنجح، أنا عايز أوصل، منين؟ احنا في عصر دلوقتي، فاهم، أي حاجة ممكن تبقى أشهر حاجة في العالم الصبح. إيه اللي أنت عامله في الألبوم الجديد ده؟ خليها على الله، الناس هتسمع بقى. كنت إيه شعورك لما صورتك كانت في أمريكا في تايمز ولا سكوير؟ حاجة، إيه يعني، ما اللي هناك ناس واللي هنا ناس. الأسد يمرض ولا يموت، دايما كنت بتقولها دي. والله العظيم بيمرض وبيموت يا عم وبيتنيل. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أنا مش جاي النهاردة أبقى واعظ ولا أبقى حكيم ولا قدوة ولا هغير العالم ولا من التجارب اللي هتتقال. عايز تستفيد من حاجة خدها، والحاجة اللي مش كويسة سيبها. ومش هعمل مقدمة وأقول الفنان الذي طل فوق الأطلال، ولا هقول أي كلام من ده. شكرا لصاحبي وأخويا والداعم الأكبر ليا. وأحب أقول له النهاردة إن كل إنسان في الدنيا عنده اللحظات دي بتبقى لحظات نجاح، لحظات حب، لحظات يأس، لحظات حاجات كتيرة جدا. فكامل، ايه الاخبار، ايه الحوار ده؟ عامل ايه؟ اخبار لحظاتك ايه؟ انت بدأت. انا الاول بس عشان الناس تبقى عارفه، احمد صاحبي قوي من السنين يعني. فانا القعده اللي احنا قاعدينها دي انا مش فاهم احنا بنعمل ايه. بس هو قال لي تعالى فانا جيت. جايين نتكلم كلمتين يعني على طول كده وقايمين يعني. يلا. عامل ايه؟ زي القهوه عادي. زي القهوه عادي. كله بخير الحمد لله. اعتقد ان القهوه يطلع كلام اكتر من هنا. لا عادي، انا عامه انا رغاي في الحاجات اللي بحبها، يعني مع الاشخاص اللي بستريح لهم بحبهم برغي. بتعمل ايه غير انك تبقى مغني او فنان؟ تتخيل نفسك فين في الحته دي؟ كان نفسي قوي ابقى دكتور، مش عارف ليه، بس مؤخرا كان نفسي قوي ابقى دكتور. يعني في اوقات انا زمان ما كنتش بهتم تماما بده، ان انا اكون شيء معين في يعني من حيث التعليم، من الناحيه دي، يعني من الناحيه العلميه، اني اذاكر قوي فادخل طب، ادخل هندسه زي كل الناس ما بتفكر زمان. بس مؤخرا انا ادركت اهميه المهنه دي والدراسه دي. يعني بالنسبه لي الفنان للترفيه، فاهم، ده موجود للترفيه عن الناس، لكن هل هو ذو قيمه زي الدكتور او المهندس او لا؟ انا مش بفيد حد غير في ده، في ترفيه، فاخدني في وقت، فاهم. فبستغرب جدا من الناس بتاخد فنان قدوه او يعني، فاهم، سواء ممثل او مغني، هتاخده قدوه في ايه؟ فاهم، ممكن تاخده لو انت عايز تمتهن هذه المهنه، فاهم. لكن انت تاخد فنان بيعمل على ترفيهك في وقت فراغك او في الوقت اللي انت محتاج تشوف فيه، ده شيء غريب جدا يعني. بس دكتور ايه طيب؟ سنان دي اصعب مهنه في العالم. انك تكون دكتور سنان. دكتور اسنان ده بيعمل حاجه خطر، او جراحين هو الدكاتره عامه يعني انت حياه انسان في ايدك، فاهم. وانت صغير يعني جا في دماغك ان عايز ابقى دكتور ولا؟ مستحيل عمري. امال ايه علاقه حقوق؟ انا دخلت حقوق علشان مجموعي ساعتها هو اللي كان اقرب حاجه. كان عندي حاجه، كان ممكن ادخل تجاره او حاجه، بس حسيت للحظه يعني كنت في افلام كده، فاهم، تديك مهنه المحامي دي سيد القاضي والحاجه، طلع اصلا ما فيش الكلام ده يعني. يعني بجد معظم المحامين اللي كانوا في حياتي هبل جدا يعني. يا متر ما فيش متر والله، ما فيش الكلام ده اصلا، هي افلام بس. ايه اكتر لحظه؟ يعني انا دايما اقول ان كان في اعلان زمان كان يقول لك عيش احلى ما في اللحظه، فما كنتش مدرك للجمله دي، بس بعد ما كبرت شويه فحسيت ان كل انسان ليه لحظات بتاعته، هو عباره عن لحظات، لحظه نجاح، لحظه يأس، لحظه تجربه، لحظه وصول، لحظه طريق، لحظه وقت. ايه اللحظه اللي انت تقدر تقول فيها انا لقيت نفسي؟ لان انت انك توصل انك تلاقي نفسك ده امر مش سهل، ان انت تلاقي نفسك، فبتاخد معاك مشوار طويل. فبقول دايما ان ربنا بيوفقه دايما ان هو بيلاقي نفسه بدري.
لو ما لقاش نفسه بدري فهو بيقعد في بحث عن هذا. اقول لك على حاجه غريبه جدا، يعني وقت كل الحاجات اللي حققتها او ايا كان شيء انا نجحت فيه، انا شفت ان انا نجحت فيه او غيري شاف ان نجحت فيه، كل ده ما فرقش معايا قد حاجه معينه. زمان كنت بشوف ابويا وامي مثلا لما يقولوا لي ما تصاحبش ده او ما تروحش مع ده او ايا كان، كنت ببقى ناقم جدا على ده، مش مبسوط يعني، فاهم؟ بشوفها تحكمات زايده، حاجات من دي. لحد ما خلفت الحياه بتتغير، فاهم؟ عندك طفل انت بتركز في حاجات مش منطقيه، بيبقى عندك خوف غير مبرر، فاهم؟ في حاجات كده هي دي اللحظه اللي بتغيرك. يعني انا بشوف ان الراجل بيبقى راجل هو بيفضل مراهق لحد مهما كان السن، لحد ما يخلف، مش لحد ما يتجوز، حتى مش لحد فما يوصل لسن معين، لا لحد ما يخلف. غريزه الابوه وصفه الرجوله بتيجي هنا، معرفش ليه بحس بده فعلا. تفضل مراهق برضو عندك تفاهات في دماغك وحاجات معينه، فاهم؟ ما اقصدش الرجوله من حيث الرجوله، فاهم؟ عشان عارف الناس بتصطاد بس الكلام. لكن لما يبقى عندك اطفال بتتحول، بتخاف على مستقبلهم اكتر من مستقبلك، تخاف على ان هم يجوعوا اكتر ما انت تجوع، مش مهم انت، بتخاف على شكلهم اكتر من شكلك، فاهم؟ في حاجات كده بتحصل تخاف عليهم حتى من صحابهم، فاهم؟ بيبقى انت ليك نظره تانية. بس لما يكبروا شويه بس هفهم اكتر لما نشوف. قصدك ان الشعور ده اللي هو بتاع والدي ووالدتك، اللي هو ان انا اتمناك تكون احسن انسان بعد ما بتخلف. لو بتحب ابوك وامك 100% هتحبهم 1000 بسبب اللي كانوا بيقولوه، هتطلعوا صح في كل حاجه. دي مفاجاه بحرق لكم بس الاحداث للناس اللي ما اتجوزتش وخلفتش يعني. والشعور ده عمره ما يوصل لك قبل ما تخلف مهما انت شرحت، مهما حصل. فكره ان يبقى في طفل في ايدك اسمه على اسمك ويقولوا لك ده ابنك او بنتك. كان عندي ايلا ومالك، يعني ده رعب، انت مش فاهم. ايه اكتر حاجه رعب فيها؟ ان مثلا ما يبقاش معاك فلوس مثلا؟ لا بص، الفلوس امرها سهل لسبب وجيه جدا، يعني هنعيش، فاهم؟ بتكسب قليل تمام، بتكسب كتير تمام، ربك بيرزق يعني، فاهم؟ زي ما بتيجي. في ناس كتير ما عندهاش فلوس بس عايشه مبسوطين وحمدين ربنا وشاكرينه والحمد لله. الخوف كله عليهم، لان الطفل ده بيتشكل على ايدك. ازاي تخليه انسان سوي، ازاي تخليه انسان متعلم، ازاي تخليه انسان واعي، فاهم؟ تبقى خايف على اخلاقه وتبقى خايف على الناس اللي حواليه، فاهم؟ خاصه احنا المجتمع دلوقتي والدنيا في الوقت كمان بتاع السوشيال ميديا ده بيخلينا نتفرج على حاجات مرعبه يعني. فتخاف على عيالك وتخاف على الناس اللي بيمشوا معاهم، الناس اللي يعرفوهم. لو بيروح مدرسه او حاجه وليها باص او الكلام ده، تبقى خايف هم في الطريق كل يوم هم رايحين وهم جايين. لو نزلت بيهم في الشارع بتخاف يجروا، فاهم؟ طول الوقت بيبقى عندك هواجس كده هتجننك، هي ممكن تبقاش موجوده، فاهم؟ بس انت كأب بتبقى خلاص عقلك لسع، مشاعر جديده عليك، تحس جداً ان هي جدا بس حلوه. احلى حاجه في الدنيا عامه يبقى عندك طفل. ربنا لما قال المال والبنون زينه الحياه الدنيا، كانت اوقع حاجه ممكن اشوفها في حياتي، فاهم؟ يعني المال والبنون، فاهم؟ الخلفه، الاطفال دول احلى حاجه، فاهم؟ لحد وقت معين اسمع انهم بيبقوا رخمين، يعني ما اعرفش امتى، بس ادينا هنشوف يعني. اكيد مش هتشوف ابنك رخم او بنتك، لا ما لهاش علاقه، انا بتكلم على التصرفات، فاهم؟ ده ما شاء الله يعني. انت لو ممكن يكسروا الدنيا مش البيت، فاهم؟ يكسروا بس تمام، بتتجنن شويه وبتزعق وبتعصب وبتاع، بس خلاص يعني هتعمل ايه؟ ابنك لو كسرنا انا عادي تمام يعني، مفيش مشاكل. اكتر حاجه خايف عليهم منها غير ان الدنيا يعني الشوارع بقى صعب قوي، والناس بقت صعبه، والاخلاق العيال بقت غريبه اللي انا بشوفه، فاهم؟ انا برضو بحكم ان انا الشغلانه اللي بشتغلها ترفيهيه اكتر، فبشوف من كل الاعمار، فاهم؟ يعني بشوف اطفال من 11 و12 سنه ولحد 30 بقى، شباب رجاله يعني كبار، فاهم؟ فالعالم اصلا بقى غريب قوي، والانفتاح الناس السوشيال ميديا يعني مثلا ايلا بنتي بتعرف حاجات انا مش عارفها. انا الغلطه اللي عملتها مثلا مش هكررها مع مالك، احاول امنع ده. ان ايلا مثلا بتقدر تمسك الموبايل وبتفهم فيه، ما كناش نوعى على ده الاول لان اول طفل واحنا ما كناش فاهمين بس شويه. فايلا بتشوف مثلا فيديوز على اليوتيوب، فعرفت مثلا حاجه لعبه مثلا زي لابوبو دي، او دخلنا محل لقيتها بتشاور لي عليها بتقول لي انا عايزه دي. ايه ده لابوبو؟ ايه لابوبو ده؟ مش عارف، فاهم؟ فانا مش فاهم ده ايه، هي عارفه حاجه انا اصلا مش عارفها في السن ده، فاهم؟ 4 سنين والعالم بقى غريب، ممكن اي حد يصدر اي افكار للاطفال ديت، فاهم؟ ودي حاجه بتفضل مكمله معاه، لان زي النبات كده، فاهم؟ كل ما تسقيه على حسب تسقيه ايه، يكبر كويس يكبر وحش، فاهم؟ ماشي، بس احنا هنا برضو تقدر تقول ان الحمد لله ان هو مدرك وذكي احسن من يطلع مثلا يعني عنده ادراك شويه. الموضوع بعيد عن الادراك تماما، ما انت مش عارف ايه بقى المحتوى، فاهم؟ فلازم يبقى فيه كنترول
من الاب والام على الاطفال في ده. انت عامل الكنترول ده؟ دلوقتي بعمل ده. في الاول انا ما كنتش فاهم، فكنت بحاول ابسطها، ساعات بتعيط بتتضايق فاهم، بياخد مجهود. وبعدين دي بنت يعني فاهم، فانا كأب انا ما بقوم ازعق في البيت ما حدش يكلمها. طب وانت مالك هتديله الموبايل في سن كام؟ مالك انا هديله بالجزمه، لازم يكبر. لازم والله لازم يكبر. يعني فاهم، انا عايز اشوفه راجل، عايزه رياضي، كل الحاجات اللي انا ما عرفتش اعملها نفسي يعملها، مش كعقده مني، انا مش هضغط عليه فاهم، بس نفسي يكبر سوي، يكبر انسان ما بيعملش حاجه غلط. يعني انا بدخن مثلا، مش عايزه يدخن، ده ليه؟ يعني لان دي غلطه انا بحاول ابطلها فاهم، بحاول اوقفها. مش عايزه يبقى مثلا يبقى عصبي، مش عايزه يبقى رياضي، مش عايزه يبقى زي خالص فاهم، عايزه يبقى في الاحسن دايما. يغني؟ لا، انا مسيري يوما ما هوقف. انا متاكد 100%، مدرك ده ان انت 100% يوما ما هوقف كل ده. بسبب حاجات كتير قوي. اول حاجه شغلنا متعبه، كان للناس اللي فيها يعني عامه، ففي ناس كتير الناس بتتغير بسرعه تمام، ما بتصاحبش حد سوي منها. لو حتى جبت واحد صاحبك من بره كان سوي ودخلته فيها فجاه مش هيبقى سوي، مش هيبقى الانسان الشفاف اللي انت كنت شايفه في الاول. ليه الدكتور بيبقى عايز ابنه يطلع دكتور، المهندس بيبقى عايز يطلع؟ لا انا مش عايز. انا مش عايز، انا مش شايف انها حاجه. انا تعبت نفسيا كتير بسبب ده فاهم. في حاجات الواحد ما كانش مدركها، الحاجات دي كبرتني بدري. في حاجات انا من وانا غالبا اقل من 18 17 سنه حتى الان قابلت مش بشر، في شياطين بتقابلهم فاهم، مش ناس يعني تقدر تستأمنهم يعني فاهم، على فكره حتى فاهم. والناس بتتغير جوه، ما فيش حد بيفضل كويس. اللي كان كويس معاك من سنه بكره مش هيبقى كويس، وكل اللي هتساعدهم هيتقلبوا اعداء. احمد يعني انت عايز ابنك يطلع دكتور دلوقتي او يطلع يعني اي حاجه حلوه اللي هو عايزه والله. بس لو تسالني انا نفسي يطلع لعيب كوره يلعب في الزمالك. طبعا. لا في الاهلي. اشمعنى الاهلي؟ الزمالك انا اهلاوي. عملت اغنيه للاهلي جامده لحد دلوقتي، ينفع تعمل اغنيه تانية للاهلي؟ عمل 1000 واحده للاهلي طبعا. الاهلي ماشي وحش في الدوري الايام دي. مش مشكله. ايه النقطه اللي موقفاها هنا؟ انا مش سيد عبد الحفيظ. لا بس انت عندك خلفيه كرويه كبيره قوي، ده انت راجل بحب الكوره، اهلاوي جدا. ايه نقطه ضعف الاهلي دلوقتي؟ لو دي اتظبطت الاهلي يرجع تاني. نجوم كتير جدا واداره غير مستقره. نجوم كتير جدا واداره غير مستقره. بس واللعيب دلوقتي، انا دلوقتي بقول لك نفسي ابني يطلع يلعب كوره عشان ياخد 100 مليون و500 مليون والحاجات دي، مش اكتر. مش عشان اي حاجه تاني. صريح انت قوي. الكوره كده كده مالهاش يعني، انت مش مستقبل، اللعبه بتخلص. وعندي نفسي في حوار، حاجه نفسي هموت واعرفها. ليه لعيب الكوره بيخلص يبقى اعلامي او ممثل؟ نفسي افهمها. اصل هيعمل ايه بعد ما يخلص؟ ايه علاقتها؟ يعني ايه المجال اللي خرجك من هنا لهنا فاهم؟ مالكش اي علاقه ولا حاجه من دول. ما هو مفيش حاجه يعملها تاني. ده سؤال جه في دماغي بس. ماشي. ما اصل هو ملوش حاجه يعملها، يا اما يبقى محلل رياضي، يا اما يبقى ممثل، حاجه في الاعلام يعني. هيعمل ايه تاني؟ مش ممكن يا اما بيبقى مدرب، يا اما بيبقى اداري، يا اما بيبقى في القطاع بيحطوه اي حاجه في القطاع. اي حاجه في القطاع يعني. ايوه اي حاجه. نرجع تاني لحته نجحت. تقدر تقول ان انا وصلت للي انا عايزه؟ ما عملتش حاجه. كل ده ببسط بلعب لحد دلوقتي. امتى تقول ان انا وصلت؟ لا مش هوصل بسبب مش انا مش هضغط على نفسي للدرجه دي. يعني انا في 10 سنين في حياتي ما كانش فيه نوم فاهم، كنت بحاول اتعلم حاجات وافهم وبتاع. انا مش هعمل ده تاني فاهم. هبسط، هعمل اغاني انا احبها، اللي حواليا يحبوها، يتبسطوا وخلاص فاهم. انا عايز ده. ليه كان في ضغط كتير طول الفتره؟ كنت مضغوط جدا جدا جدا. من اول ما بدات، من اول يوم لحد دلوقتي. فقررت ان خلاص اللي هضغط على نفسي، مش هاجي على نفسي. اصل ايه اللي هيحصل يعني؟ صح. انزل كام اغنيه في السنه وفاهم عشان انا حاببهم وعايز اشارك الناس تسمع. لو هيسمعوا تمام، مش هيسمعوا تمام. طب حته الاسترس دي، ان كل حد بيبقى عايز، يعني انا دايما اقول ان من السهل الوصول للقمه لكن الصعب المحافظه عليه. احافظ ازاي؟ ما لازم ابقى في ستريس ولازم ان ابقى. مش شرط. في فروق كبيره جدا. في ناس بتغل فتكره نفسها وتكره الناس فاهم عشان يعرفوا يحافظوا، وفي ناس ممكن تاذي الناس عشان تعرف تحافظ، وفي ناس بتشتغل على نفسها. بس انا ممكن اعمل ده، بس هاجي على نفسي واجي على بيتي واجي فاهم. انا مش عايز ده. يعني هعمل الحاجه بس على مهلي. عشان وصلت حته الراحه، ولا اللي هو ده قرار حتى لو انا ما وصلتش نهائي؟ مفيش. بس بفكر في 200 شكل فاهم. مش عايز يعني في حاجات مثلا بقيت بتخنق منها، مش عايز افضل مثلا ضاغط نفسي نفسيا جدا عشان عايز اوصل لحاجه معينه عامه في الحياه فاهم. مش شرط الشغل. ليه اضغط على نفسي؟
اتعب ماشي احاول فاهم، تعب كشيء بشتغله فاهم. اقعد سنه مثلا بكتب حاجه، بلحن حاجه، بعمل حاجه فاهم، لكن ما افضلش قاعد بفكر طب ودي لازم تبقى متعبة. تعرف ومين كام واحد هيسمعها ليه. يا رب وخلاص وخلص الموضوع وحاول تاني. على محاولات. على رأيك دايما على الله. على الله. على الله. دي اي حاجه على الله. مؤمن دايما لما بتيجي سيرتك اقول لهم عشان هو مؤمن بربنا ايمان كامل. والله العظيم. دايما الله. كل حاجه على الله بتمشي، كله على الله في طريقك من اول ما ابتديت لحد البوينت اللي انت وصلت لها دي. مش هنقول ان هي الوصول، لسه احمد في دماغه حاجات كتير وكده. قول لي ايه اكتر حاجات مثلا في طريقك تقول لي لو انا في الطريق كنت هاخد بالي منها؟ اشخاص، اعمال، افكار. ايه اكتر حاجه تقول لي مدني انا اخد بالي من النقطه دي يعني تعبتني ارهقتني؟ اقول لك فكره ان انت حياتك بتتغير فاهم، فالناس اللي حواليك هتتغير. يعني مثال اول مره في حياتي اقدر امسك فلوس كويسه، رحت جبت بيها عربيه بالفلوس كلها فاهم. كانت اول مره اشتري عربيه في حياتي، ففي ناس حواليا شاهدت ان انا كانت هتبقى فلوس اكتر بكتير، يعني كان المفروض يبقى في فلوس اكتر بكتير. ففي واحد صاحبي زعل مني عشان هو اقترح عليا ان انا افتح له كافيه اوكي وانا ما رضيتش. بناء على ايه اقترح؟ ضحكت يعني عشان معاك، عشان بدا ان يبقى معايا ويا ما قاعد معايا على القهوه وانا بكتب الاغاني وجي معايا مشاوير وبتاع، فمن حقه ان انا افتح له كافيه. يعني حق مكتسب قصدك؟ في من دول كتير بيظهروا بس تمام. فدي دي الشده اللي بتوقع لك دول فاهم. بعديها بشويه مثلا بتلاقي ناس بتقرب لك جدا فتعرف ان دول جم وهم ما كانوش بيسالوا عنك ولا يعرفوا عنك حاجه، فتعرف ان دول جم من هنا فاهم. انت في الشغلانه دي بالاخص او في اي شيء في مجال شهره او ان حد يعرفك، الحياه تتغير حواليك في ثانيه في يوم فاهم. انت ما بتبقاش عارف ايه اللي بيحصل. الناس بتلف بطريقه معينه بقى عندها اساليب غريبه جدا فجاه، وناس بتتخدع فيهم وناس بتتحول وناس بتعمل. فانا لو هغير حاجه عامه او حاجه احط تحتها خط في الحياه دي هحطها تحت الناس. الناس اللي مش يعني مثلا في ناس صحابي، يعني مثلا انا وانت نعرف بعض من قبل الكلام ده كله. لسه كنت بغني راب لسه ولسه ما فيش 2000 واحد يعرفوني، وكنت انا فان ليك كده شيء غريب. وانت جيت يعني فاهم اتكلمنا فاهم كعادي خلاص، ومن ساعتها احنا اصحاب. صح. انت حضرتني من وانا فاهم هنا بحاول فاهم. فده تمام. انت جيت في وقت ما كانش فيه حاجه فاهم، وجيت عرضت مساعدات كمان ان انت تساعدني في حاجات، تعرفني على كذا مش عارف ايه فاهم، حاجات زي كده. فده شيء فاهم احط تحتيه خط فاعرف ان في هنا انسان كويس فاهم. اروح مثلا حتى يعني مثلا عمر مثلا، عرفتها على عمر فاهم. وفي والله بجد يعني الانسان بيتعرف برضه، حتى الناس اللي حواليك كويسين جدا طبعا فاهم. في ناس بقى تانية زي ما بقول لك كده عندهم بقى الحقوق المكتسبه، في ناس تانية بتبقى موجوده اللي هم بتوع البرشطه فاهم، يعني جاي برشط اللي هو ايا كان وريني كده ايه الدنيا فيها ايه وبتاع. بس انت شاطر في اللي بيبرشطوا، بتعرفهم على طول. انا منخل. انا مش ليه بتسيبهم؟ بحسك بتسيبهم. بسيبهم. اصل هقول لك حاجه، في انسان بيبقى تابع فاهم، زي العوالق والطفيليات اللي بيبقوا على ظهر كل كائن او كل حيوان او حاجه، بيبقوا هم بيعيشوا كده، هم بيتغذوا على ده فاهم. ان هو يقول اصل احنا رحنا النهارده انا واحمد مش عارف فين، ما حدش جاب سيره احمد اصلا فاهم. او رحنا انا مثلا ومدني مش عارف فين، ايا كان حد في 5 مثلا في الدايره دي شايفينه معروف فاهم. ففي واحد بيظهر كده دايما بيبقى هو اللي عاش الحياه معاه فاهم، وهو ما عاشش حاجه اصلا بيحكي بقى وبيعيش. بسيب الناس دي علشان ده بيصعبوا عليا وقت، وبستنى ان هم يكبروا او يتعلموا فاهم. وما برضاش برضو ايه يعني فاهم، احراج. هو كده يعني هو لو هو شايف ان دي استفاده او ان هو كده في حاجه بتحصل تمام، وبيني وبينك هو مش بيأذيني، وساعات يعني فاهم ممكن يبقى مفيد عادي، بيديك وضعك في وسط دايره. والله بقول لك الحقيقه فاهم، صح قدامي بيديك وضعك بالظبط. ساعات بيديك وضع ما انت ممكن مش تستحقه، بس بيكبرك جدا قدام ناس تانية فاهم. هو ده شيء ممكن يبقى وحش مني، بس ده اللي انا بشوفه فاهم. يعني انا بسيبهم مش عشان كده، علشان انا مش عارف اعمل ايه. فتمام بس انا فاهم وانت فاهم وخلاص. تقدر تقول لي حد خذلك فعلا؟ خذلني اللي هو مش خذل من باب الانكسار والضعف، لا مش قصدي الحته دي ابدا. عمري ما حطيت امل على حد عشان يخذلني. احسنت. ما بديش ايدي لحد ابدا غير لو انا اللي هساعده، مش محتاج ماشي طولك دايما. مش عايز. انا عندي في الدنيا
ابويا وامي واخواتي ومراتي وعيالي، فاهم؟ وكام واحد يستحقوا لقب صديق بس. اي حد تاني يقولها، فاهم؟ وبالترتيب اللي انا قلته لك. هل في حد مثلا، فاهم؟ مش يعني حط كده مع بعض، هم كده دول. ابويا وامي ما يتعوضوش، اخواتي نفس الشيء، مراتي وعيالي هم، فاهم؟ نفس الحاجه، ما في يعني، فاهم؟ كلهم مع بعض كده، دول باكج. بعد كده الباقي الصحاب كل يا باشا انا تمام، ما فيش اي مشاكل مع اي حد لحد ما يبان العكس بس. ومش مهتم باي حاجه تاني. اخواتي ما شاء الله كبار، عندي مراتي في البيت والاطفال بلعب معاهم واخواتي عايشين معايا زي اصحابي، وعندي كام صاحب بعتمد عليهم وخلاص ان هم معايا، فاهم؟ اللي هم من الاخر ينفع يبقوا صحاب. مش ينفعوني انا، لا، ينفعوا عامه يبقوا صحاب اي حد. اقول عليك صاحبي، بشر سويه. وبعدين الصاحب لازم يكون مفيد. انا ما ببقاش صاحبك لو انا ما فدتكش، صح؟ فاهم؟ بتبقى حاجه زي كده، انا افيدك وانت هتفيدني، فاهم؟ فما بقاش صاحب. هو زي ما بيقولوا الصاحب ساحب، صح؟ فاهم؟ في حد يسحبك في زفت وفي حد يبقى كويس بس. طيب رساله، لو هتقول رساله مثلا لشخص من غير ما تقول اسماء ولا تقول حاجه. ممكن اقول ممكن اقول اسامي عادي. قول 3 اسماء جم في بالك حالا. هقول 3 اسماء. هقول لعيالي اوعوا تنصعوا للدنيا اللي بايظه دي، هعتبرهم هم الاثنين شخص واحد. والله العظيم حاولوا تشرفوا نفسكم وما تشرفونيش انا. حتى اهم حاجه تشرفوا نفسكم، تكونوا احسن ناس في الدنيا، عشان انتوا ان شاء الله هتستحقوا ده. لسه مش باين عليكم حاجه، بس انتوا كاطفال يعني لسه طيبين. كل الاطفال بيبقوا كويسين لحد ما تكبروا. يا رب اشوفكم احسن ناس في الدنيا. عايز اقول بقى لاخواتي كيبة ابا رجاله. الرجاله عامله احلى اداء بصراحه. مش عايز اقول بس حاجه معينه عشان افضح الدنيا. مروان ومازن واسراء اختي. معظم الناس اصلا ما تعرفش ان عندنا اخت بنت، يعني في ناس صحابي من سنين اكتشفوا ان عندنا اخت بنت فجاه كده. وابنها اسمه احمد، انا اللي سميته بالاكراه، وانا اللي خدته من اوضه العمليات. تصدق انا خال غلس قوي. انا بفكر في الحاجات دي دلوقتي، انا غلس قوي والله. وعايز اقول لمراتي والله شكرا على كل حاجه، اقول ابويا وامي. وعايز اقول ايه تاني؟ الاصدقاء بقى، في ناس كتير قوي. في حد عايز اقول له والله شكرا جدا والله، الواد اسلام. ان هو تنازل وعاش معانا عادي. اصل اسلام عمل كده شبه البتاع ده. هو حاجه ثابته، يعني اسلام ثابت والكون متحرك مش العكس، فاهم؟ والله انت عارفه، عشان عارفه ضحكت. اسلام تقول له مثلا يا اسلام تراك عايزين نخلص اوكي، طب اشتغل، حاضر، فاهم؟ اسلام عامل كده ما بيتحركش، بس اسلام استحمل. ما اعرفش انا ازاي بتعامل معاه اصلا بقالي بتاع 15 سنه، بس اسلام استحمل معاه بلاوي يعني. كان زمانه وصل في حته بعيده لو الكسل ده راح منه شويه. لا مش شرط، في ناس بتبقى كده، واسلام ممكن يوصل بوك. اسلام من اكتر الناس الموهوبين، مش كسل، سيبك من الموهوبين. اسلام اكتر حد بيفهمني في الشغلانه دي في الدنيا. في الدنيا مفيش حد بيفهمني قده، فاهم؟ هو بالنسبه لي اشطر واحد، حتى لو انا شفت ان في حد اشطر منه، انا بالنسبه لي اسلام احسن واحد واشطر واحد. الاساس ده اسلام شالني سنين. من واحنا من الزباله حرفيا، واحنا فاهم احنا الاثنين على الله، فاهم؟ مفيش اي حاجه في الصفر. كراتين البيض. والله كنا نحط كراتين بيض نعزل بيها الحيطه. بس تمام، كله بدأ كده يعني. اكيد طبعا. ايه كمان؟ مفيش حد من صحابي. الواد عامر والله بيتعب معانا. اي نعم، هو يعني الجمله الشهيره اللي بقولها له، بقول له لا عامر انت ما تصاحبش بس قعدتك حلوه. انت ما تصاحبش بس قعدتك. لا بس عامر والله، عامر برضو حضر معانا ايام، يعني ايام صعبه وايام حلوه. الاثنين. بس الايام الوحشه اللي وقفت عنده ما اعرفش ليه. في ايه اتحرك يا ابني؟ في ايه؟ متضايق بقاله شويه. بس عامر بيحاول دلوقتي والله العظيم بقاله كتير قوي، ما شاء الله يعني. بدأ برضو يشتغل في كذا حاجة ومع كذا حد، حاجات كويسة قوي. أكتر أغنية حسيت إن أنت كان نفسك تغنيها، يعني سمعتها وقلت أنا كان بتاعتي دي هي دي اللي أنا عايز أغنيها؟ أغنية كان نفسي أغنيها مش هو في كتير قوي، بس ما فيش حاجة حاضرة في دماغي دلوقتي غير علشان يشبه لك محمد منير. الأغنية اللي اتظلمت عندك. اللي اتظلمت مش اتظلمت. تحس ان هي كانت رايحه في حته كده بس. لا مش مهم بتروح في. لا، في اغاني انا بحبها قوي بس مش كل الناس سمعتها او مش كل الناس تعرفها. في اغنيه اسمها رهان قديم. رهان قديم بموت فيها. اكتر الاغنيه الوحيده اللي عندي اللي ممكن اغنيها، اقعد اغنيها كده. اكتر حاجه فيها، اكتر مقطع فيها بتحبه ايه؟ نفسي يطلع لي جناحات واهرب بعيد.
بقى كتبت الاغنيه دي كنت مصطفى اللي كتبها. وانت على طول سجلتها الاغنيه دي؟ ما فكرتش؟ احنا قاعدين انا وهو وقاعدين بنكتب وبنعمل الحاجات وبتاع وبنقعد ايه يعني في هنتات كده بقعد اقولها لمصطفى. اقول له مثلا كان نفسي مثلا فاهم اقول جمله او حاجه صغيره وهتلاقيه هو عدلها بقى لغويا فاهم فاهم دماغك عارف انت رايح فين زي ما انا كنت بكتب زمان. فمصطفى بقى فاهمني فاهم بقى بيسهل عليا الحته دي كتير فانا بقوم ملحن ومسجل فاهم وهكذا. خدت منك ايه الشهره وادتك ايه؟ ادتني ناس تحبك بدون سبب. يعني اقول لك على حاجه في ناس في ناس بقى اصحابي من يعني انت النهارده واحنا عند محمد ماهر احنا بنحلق يوسف جالي مثلا. يوسف ده كان فانز وبنلعب بلاي ستيشن سوا دلوقتي مع بعض وجالي النهارده فاهم. انا نفسي الفنانين يكونوا قريبين حتى المجموعه من الناس فاهم ما يبقاش منعزل يقدروا يقابلوهم يقدروا يتكلموا معاهم على فكره وده هيفيدهم. يعني لو قالوا لك نصيحه صدقني دي اللي انت محتاج تعملها حتى لو مش مقتنع بيها. هم اللي بيسمعوك هم اللي حبوك فاهم. انت عملت منتج ما كنتش واثق فيه او انت بس حبه وفجاه في ناس اجتمعت انها تحب ده. لو قدرت تتواصل مع الناس هتفهم انت فين وانت صح ولا لا. بس طيب وخدت منك ايه؟ خدت مني راحه البال. صعبه دي والله العظيم. يعني انا ساعات ببقى ماشي بالعربيه وبقف اتصور 3-4 صور مثلا في الطريق وحياه ربنا وبتكسف لما حد يقول لي اقف على جنب بتكسف. هسيبه وامشي هقول له ايه طيب مع ان انا بشوفك بتقف لكل الناس. انت ممكن توقف طريق كامل عشان تنزل تاخد صوره والله وحصلت واحنا جايين دلوقتي على الباب. انا عارف انت بتقول كده عشان كده بتتضايق من الحته دي ولا لا اصل انا فاهم يعني عارف الشعور ده تمام. يعني عارف ان الانسان لما بيشوف حد مثلا بيحبه بيبقى حابب يتصور معاه. وبعدين انا باخد فلوس في شغلي صح عشان ارفع عن الناس. فلو هو حب يتصور معايا وانا ما رضيتش هبقى انا مش عارف يعني هبقى في حاجه غلط صح هبقى غلط عندنا مش هبقى كويس يعني مره عمري ما هنسى كنت في اسكندريه عشان بحب اسكندريه قوي. اكتر محافظه بحبها بعد شرم الشيخ اسكندريه. اشمعنى يعني؟ تحفه. هم دايما شايفين ان هم دوله جوه دوله. طبعا ليه؟ حقيقي عشان اسكندريه مدينه جميله بتطل على ساحل عندها ثقافه مختلفه فاهم. ليها اتصال بدول تانية ما اعرفش بحس بكده. اليود اصلا بيخلي الانسان عقله مختلف غير العوادم اللي عندنا هنا فاهم. ممكن هم يعني كانهم بيستوردوا مثلا مزيكا جديده حاجات جديده افلام جديده ما اعرفش بحس بكده دايما. هم عندهم فن مختلف شويه وليهم طابع بتاعهم. انا كنت في اسكندريه بناكل في مطعم شهير كده انا ومراتي وبنتي مالك كانتش لسه اتولد وانا ايدي فيها اكل تمام. فواحد دخل عليا بالموبايل فجاه وبيصورني كده انا ومراتي واحنا قاعدين وبيقول لي صوره بقى والاكل في بقي. فقلت له عينيا لا هات انا اصوره. خدت الموبايل حطيته في شوربه السي فود. هل انا غلطان؟ تجيب له واحد تاني؟ والله ما اجيب له ده دخل بيصورنا كلنا انا وبنتي ومراتي والله بجد. ما بص في ناس بيبقوا مش مدركين بعض الاحيان ان ده غلط او دخل يعني خصوصيتي برضو. انا واحد فاهم مثلا هو اللي مشهور او ايا كان ماشي وانا دخلت عليه صورته هو ومراته وبنته كده معايا بالعافيه من غير ما اقول سلام عليكم حتى. بس الحمد لله الموبايل ما بصش. الحمد لله. ليه ومش قلت له بقى يعني قول لي حاجه كح او مغسل ايدي يا رب مغسل ايدي اعمل اي حاجه فاهم. بس شيء عصب بصراحه يعني. طبعا فاهم انا بقول لك كده لكن اي هو ليه حق ان هو يتصور معايا طبعا. لو قال لي هقول له طب استناني مثلا اخلص اكل او اقوم اغسل ايدي حتى وارجع اكل تاني. صح وانت تعملها انا متاكد والله العظيم اعملها والله وحياتي عيال اعملها فاهم. بص بحلف لك بكل حاجه. انت دلوقتي وانت في طريقك وانت في ماشي في المشوار بتاعك ده كله كان في حد اللي هو احمد مستحيل ينجح؟ كلهم كل الناس كتير حتى ابويا وامي وبقول لك ايه حتى كل اخواتي الوحيد دايما بقول الكلمه دي الوحيد اللي كان جمهوري الوحيد عندي بوستات عليها لايك واحد. مازن اخويا مازن كان عندي بوستات عليها لايك واحد لايك. احمد بس هنفرق بين حاجتين ان هم يعني ما كانوش مش عايزينك مش كره مش كره مش كره لكن صحابي كانوا بيتريقوا عليا. يعني انا كان ليا ناس صحابي معايا في الجامعه كانوا بطل بقى الهبل اللي انت بتعمله ده وانزل نشوف لك شغلانه وبتاع تمام. يعني هم دلوقتي بيتصلوا بيا عشان حفلاتي يقولوا مثلا عايز اجيب مراتي واجي الحفله وبتاع فاهم حاجات كده. نقدر نقول ان اول تحول ليك كانت حفله الساقيه. حفلات كتير قوي كان في كذا حفله خاصه هي الساقيه هي اللي انا بحبها. يعني مهما كان لو ايه حصل انا بحب الساقيه جدا ما اعرفش ليه. مزيكا النهارده تقدر كان لها دور في حياتك؟ طبعا محمد جابر ومصطفى جابر وشريف جابر هم الثلاثه. بس سيبك من فكره بقى المنتج. انا دايما كنت بخاف من قصه الانتاج والكلام ده في حد يتحكم فيك بتاع محمد. بنقعد انا هو نفكر ايه اللي هيحصل بعد 3 سنين. حلو ده فاهم. اي نعم انا بتاخر في حاجات كتير جدا عشان هو عارف ان انا بغزاله
بس هو بيعاملني على هذا الاساس. يعني فاهم، محمد من اكتر الناس اللي حاليا اللي بيشجعوني جدا. يعني اقول له مثلا كذا يلا، عايز اعمل كذا يا محمد يلا، فاهم، معايا على طول. ومصطفى بقى ده إيه؟ زي مروان كده، فهي نفس الفكره. يعني مصطفى اللي في النص رايق جدا. مصطفى بقى جاي معايا في ان كام بقى دايما، وتلاقيه في التصوير وفي ايه للدنيا، فاهم. ويعني هم حرفيا هم اولاد اسطوره يعني، فاهم. في الانتاج هنا في مصر ما فيش هزار يعني طبعا، فاهم، ده طلع ناس بلاوي يعني. فبيتعاملوا مع في الطبيعي عادي خالص، ولسه بيبداوا بيحاولوا تاني وبعدين في مزيكا جامعة بالاخص مع محمد. انت النهارده عندك شباب كتير دايما بيدخلوا انا عايز اغني، انا عايز انجح، انا عايز اوصل، منين يروح فين النهارده؟ يعني النهارده عايز ينجح يروح فين؟ انا لما بدات كنت بحاول يعني، ما كانش حد فاهم ايه. انا كنت شايف دايره كده محدش شايفها غيري، كنت حاسس ان دي ممكن توصل لحاجه. يعني هي الدايره بتحسها مش مقفوله، بس انا كنت شايفها دايره مقفوله وصالحه جدا تنجح حد. انا فضلت قعدت فتره بكتب كلام اغاني وابيعه للناس باسعار عبيطه قوي، لحد ما قدرت اشتري لابتوب ومايك وحاجات كده. لحد ما في واحد صاحبنا كمان ساعدني جدا في ده، اسمه بشوي. ساعدني جدا في ده، هو كان مقتدر اكتر مني وهو ساعدني في ده كتير. حلو، ما بتنساش حد. لا خالص. فقعدت فتره طويله جدا. الفتره دي بشوي كان شايلني كتير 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 يعني. هو الواد ده كويس طيب، بس هو دماغه تعبانه حبه، بس هو الواد يعني لحد دلوقتي انا عارف هو طيب قوي، غلبان يعني. لحد ما قدرت اجمع الحاجات دي وعرفت خلاص انا لازم اشوف هجيب الكلام منين. لو في حد بيكتب او انت شفت كلام عجبك، تخش تستأذن صاحبه او تتفق معاه او تتكلم معاه لو انت مش معاك فلوس عامه، او اتعلم اكتب. انا بشوف ان الحاجات دي كلها مش ملكات يعني، حاجه في ناس بتبقى موهوبه بيها فبيبقوا اقوياء، بيبداوا من الليفل الصعب، فاهم. لكن في ناس تانية ممكن تتعلم عادي زي ما انا اتعلمت اكتب وبلحن سماعي. انا مش دارس حاجه، فاهم، بس بلحن سماعي. انا حاسس ان ده هيكون كويس، ومش حاسس ان انا واخدها من حد او ايا كان. موهبه دي حاجه بتتشكل في عقلك لوحدها. لو مش هتعرف في غيرك، فاهم، في حد غيرك ممكن يقدر، وفي حد ممكن يبقى زيك مش عارف يبدا منين، فاهم. فجمع حلمك على حلمه، شوف واحد بيكتب واحد بيلحن وابداوا سوا واعملوا اغنيه تشاركوا فيها انتوا رزقكم يعني، فاهم. وشوفوا موزع زي اسلام كده انا وهو عملنا واحده مع بعض وعلى الله زي ما تيجي. طب وحته بقى ان هو الوصول، تحس الوصول كده ملوش خطوات، فاهم، تتعلم فاهم. هي لفه كبيره، شوف مين بيعمل ايه. كل واحد المفروض يعمل يعني مثلا انا بعرف اكتب صح، بكتب كلام كويس وعملت اغاني كتير اتشهرت، قولي غاب انا اللي كاتبها، فاهم. في حاجات كتير انا اللي كاتبها من حاجات بتاعتي يعني 50% منها او 60% من الحاجات اللي نزلت. بس في وقت ما انا لازم استعين بمصطفى، لازم استعين بحد تاني، فاهم. لازم حد يلحن، خالد عصام، فاهم، حاجات زي كده. انا كنت بوزع الاغاني بتاعتي لحد ما اسلام جه. حاولوا تعتمدوا على بعض، شوفوا مين يناسبكم من الموهوبين اللي عندهم احلام زيكم ونفسهم يعملوا حاجه. حاولوا تعملوا ده، هو ده اللي هينجحك. على الاقل هيبقى معاك سكواد لويل، هتبقوا مع بعضيكوا بادئين سوا، طالعين سوا، بتحاولوا. وينزل سوشيال ميديا. وجرب السوشيال ميديا بحر يا جماعه. احنا في عصر دلوقتي، فاهم، اي حاجه ممكن تبقى اشهر حاجه في العالم الصبح. احمد، انت ازاي بقى النجوم الكبيره اللي طالعه الايام دي والايام اللي فاتت، قبل ما يطلع قدامي تقول لي ده جاي وفعلا بيجي، فانت بناء على ايه مثلا؟ مش عارف. اسماء كبيره قوي قوي قوي، مش عارف، بس دايما كنت بشوف بسمع حاجه بعرف ان دي ممكن تعجب الناس، بعرف بس مش بعرف اعملها لنفسي، ما اعرفش ليه. يعني دي حاجه بعرف اسمعها. يعني في ناس بدون ذكر اسماء، مش عايز اقول اسامي حد، اكيد في ناس ساعدناهم كتير جدا ان ما شاء الله يعني بقى اشهر مننا، فاهم. كانوا لسه ما حدش يعرف عنهم حاجه، فاهم. بس بنعرف نسمع وبنشوف ايه اللي بيحصل والناس بتسمع، فاهم. بحس الحاجه لما تكون حلوه بقى بسمعها بقول الله ايه ده دي ممكن، فاخش اكلم الشخص ونحاول يعني وربك يكرم. بس طلعوا وحشين في الاخر، بس خير يعني خير. ايه اللي انت عامله في الالبوم الجديد ده؟ رجعت تاني انت تعمل بايديك؟ رجعت اشتغل بلحن حاجتي كلها، واللي بقدر اكتبه بكتبه، اللي بخلي مصطفى يكمل الباقي. مصطفى كده بقى بيكتب زي ما انا بكتب، فاهم. يعني بقى فهمني. فخليها على الله، الناس هتسمع بقى. انت كده مش هتعمل اجمد من الالبوم الجديد اللي انت عامله؟ ايه ده؟ انا جاهز الالبوم اللي بعده اللي اجمد منه. بس صدقني ده لسه ما سمعتوش ده عظمه. ده اللي انت عامله الجديد. كم اغنيه؟ هنزل 7 بس دلوقتي.
7 بس دلوقتي ليه هو لسه كان لسه فيه. هم كانوا 6 وخليتهم 7 عشان التأخير كصلح للناس، يعني الصلح خير يا رجالة. خير. 7 أغاني متصورين بس تصوير هتفهم لما ينزل. مش ينفع أقول. مش حلو الكلام. كلمة لمامتك عايز تقولها؟ والله شكرا يا ماما، والله يعني زقتني في حاجات كتير جدا كان ممكن يعني ما كانت الدنيا تبوظ من غيرها لو هي ما انت عارف انا اقصد ايه بالظبط. ما كانش كل ده هيحصل بسبب حاجه معينه هي اللي زقتني عليها يعني. وشكرا يا بابا والله ان ابويا، يعني انت ما قلتش ابويا بس ماشي انا هقول انا من عندي انا كده لسه ما كملتش السنين خلص. طب ابويا والله مصدق فيا جدا من ساعه ما حس ان في حاجه يعني، فاهم؟ كانش حاسس الاول كانش فاهم لحد ما شاف. مستغرب الناس بتصور معاك ليه اصلا. اول مره جبت فلوس مبلغ كبير ابويا كان فاكرني سارقهم. كانوا كام؟ كانوا 1,000,000 جنيه. قال لك انت سارق الفلوس دي؟ قاعد يقول لي ايه ده. ايوه ايه ده. احمد الراب ليه ما بتعمل حاجات عظمه؟ بسمع منك حاجات كده بره ببقى انا بحبه، ده اللي بداته. بس انا الراب ما كانش بياكل عيش ساعتها، فانا وقفت ورحت للبوب عملت ده. بس دلوقتي عشان بياكل عيش ارجع له، لا مش هيبقى منطقيه شويه، ممكن شويه بس هو بياكل عيش دلوقتي طبيعي. بس انا مش هعملها كده يعني. هبقى حاجه بيني وبين نفسي، مش هبقى حاسس ان انا مبسوط يعني، فاهم؟ ده كان انا لسه ستيل بعمل ده وبسمع اغاني بتاعتي لوحدي. بعمل هدايا لنفسي كل سنه في عيد ميلادي، بعمل اغنيه لنفسي راب وبسمعها. الهدايا دي كلها اللي اسمها ألبوم لوحدها؟ معايا بتاع 9 اغاني او 10 اغاني. ساعتها بدات اعمل ده مع بتوع النهارده الاثنين يبقى كده 13. ايه بتوع النهارده اللي سمعتهم النهارده؟ سمعتهم دول منهم اصلا لسه 10-9 الجايه بقى نعمل واحده جديده. اكتر حاجه لما اتجوزت نسمة حسيت ان هي يعني زودتها في حياتك؟ بص هي نظمت حاجات. انا انسان فوضوي قوي يعني، ماشي يعني مثلا يعني ساعات ببقى رايح لبابا وماما وانزل الشارع وانا رايح فين، فاهم؟ انا كنت رايح فاهم، وممكن هي تقول لي بقى، فاهم؟ تصحيني من تقول لي احنا النهارده رايحين عند عمو وطنط النهارده، فاصحى اقول لها النهارده ايه مش بكره، فاهم؟ في حاجات هي نظمتها لي كتير بصراحه. وبعدين بص هي طيبه جدا والله بجد، والبنت قايله طالعه زيها يعني. يا رب بقى كريم. حسك بتاع بيت بعد الجواز؟ حسك كده ده يعني؟ مش بعد الجواز، بعد الكورونا. بعد الكورونا. لكن انت كنت دايما 24 ساعه احمد في الشارع. الكورونا غيرت العالم. والله في حاجه غلط. كنت بتعمل ايه في الكورونا؟ كنت قاعد في البيت. ايه اللي كنت بتعمله ايام كورونا في البيت؟ اللي حصل لي كارثه. انا اتجوزت، فرحي مثلا النهارده، بكره في عاصفه ومطر مرعب، بعد بكره عملوا حظر وقفلوا الدنيا. الله ينور يا بابا. فانا قعدت فتره الكورونا في البيت خايف انزل لان نسمة كانت حامل بعديها، خايف اعمل اي حاجه، عايزه حاجه انا هنزل اجيبها واطلع وماسك كحول دلقه على، فاهم؟ الموضوع كان صعب يعني. فيفا، اخبار فيفا معاك ايه؟ لا فيفا انا تمام. دايما مقدم انت في حسك في الالعاب الالكترونيه جامد جدا ما شاء الله. بحب العب قوي. فيفا، فالورانت، فورتنايت، حاجات كتير يعني. البيزنس بتاعك بداته الفكره فونديرا. فونديرا جت منين فكره فونديرا؟ دي اكتر حاجه انا متحمس لها عامه يعني. في الشباب معانا سنو، محمد شريف وشريف اخوه، ومعانا ماركو عوض. هما ال3 عملوا ستارت اب لطيف كده فونديرا، حاجه زي في كذا براند بره بس مش عايز اقول اسمهم يعني. بيكريت ويب سايت للاي كوميرس وبيعمل لهم سيستم AI محاسبه وبيع وربط مع شركات الشحن والكلام ده، غير بقى في اكستنشنز كتير موجوده جوه الاب يعني. الشباب شفتهم على التيك توك بيعملوا ده. كان محمد كان عامل عنده براند اسمه كتوف، بيبيع هدوم، هوديز بقى والتيشيرت وحاجات كده، وكان عايز يأسس كل ده، يعمل ويب سايت ويعمل السيستم بتاعه والحاجات دي وتربطه بشركات الشحن والكلام ده. فأخوه الديفولبر شريف عمل ده كنوع من أنواع يعني بيساعد أخوه، فهو خلى ناس كتير تجربه فعجبهم، فبدأنا نعمل ده بقى بسبسكريبشن. ما شاء الله الحمد لله يعني. وخدنا بقى في لاب في AUC ولفنا شوية لفات حلوة كده يعني. بس الشباب دي انت مش فاهم هم شاطرين ازاي، مصدقين. سيبك منهم شاطرين، عرفتهم من تيك توك اصلا. كانوا بيصوروا في الاول النهارده اليوم الكذا هم شاطرين جدا جدا. انا متاكد مش هتكون مع حد لما يكون شاطر. ده مش فاهم، انا مؤمن بيهم قوي، عارف ان في حاجه هتحصل، فاهم؟ واتمنى
اتمنى والله بجد، عشان مش عشاني بس، لا عشانهم هم، يعني هم تعبانين فاهم. بيحاولوا بشكل مش طبيعي يعني. والتيم دلوقتي بيكبر، بقينا 30 واحد تقريبا. ما شاء الله. سيلز وكول سنتر والحاجات كلها والشباب كلها اللي موجوده. اكتر صفه مثلا في التيم اللي يبقى معاك تحب انه يكون، يعني اول صفه لو شفتها ده معايا؟ اول صفه يبقوا زي الشباب اللي معانا، ما يبقوش زي انا. عشان انا كويس جدا. مش هينجزوا حاجه في الدنيا. النهارده كان عندنا ميتنج وانا ما رحتش. عايز توصل بونديرا لفين يعني؟ العالم توصل. احمد، كنت ايه شعورك لما صورتك كانت في امريكا في تايمز سكوير؟ ولا حاجه، ايه يعني صورتي اتحطت في الشوارع هنا، ما اللي هناك ناس واللي هنا ناس. هنا اغلى من هناك عندك؟ هنا اغلى طبعا. هنا اغلى طبعا. هنا ناس يا عم، والناس اللي فهماني والناس اللي بتتكلم زيي صح. لكن هناك كل اللي معدين دول اللي هيعرفوني من وسط كل دول عرب. لكن اللي هيشوفوا هناك هيعملوا ايه؟ دفاع. انت دايما لما في الحته دي بتحب قوي كل ده هقص. انا واحد من 10 بالكتير قوي في مصر بالكتير اتحطوا في تايم سكوير. تتمنى ان تحصل مره تانية؟ عادي يا عم، تحصل مره واثنين وثلاثه، وتحصل في مصر عادي. فمصر بالنسبه لي افيد واحلى، في اي دوله عربيه احسن وافيد. تقول ايه الاردن؟ تحب الاردن انت؟ جدا جدا. ما رحتش هناك ولا مره، بس نفسي اروح اغني هناك قوي. كان فيه بس ما مش عارف، الدنيا بتقف كل ما باجي رايح. اشمعنى الاردن؟ حاسك يعني قريبه، ولينا ناس اصدقائنا هناك، صحابنا مغنيين يعني حببونا فيها. مين؟ هكون طارق الفقيه. طارق يعني مش كل الناس تبقى عارفاه، بس طارق ده يا لهوي طارق الفقيه من احلى الاصوات اللي سمعتها في حياتي بجد. قوي جدا جدا. فنان فاهم. رأيت شكله فنان، كلامه فنان، محترم، مؤدب، متربي. كان معانا في مصر هنا قريب فاهم. منبهر كان بمصر. هو بيحب البلد كمان فاهم. انا اللي يحب بلدي احبه واحب بلده فاهم. ففي ناس عشان كده بنقول احنا سفراء، كل واحد سفير بلده وعاداته بطريقته بس. يعني الواد حببني في البلد بسببه، عشان الواد على خلق كده، واد مهذب وبتاع وكويس وبالناس. لما رحت الرياض اخر مره كانت جده ولا الرياض؟ جده. جده غير. كان ايه رايك في جده؟ تحفه ان كل حاجه جديده، كل حاجه بيحاولوا يكبروا الدنيا جدا هناك، وبيعملوا حاجه كويسه جدا. بس الدنيا رطوبه هناك مرعبه يعني. جد بخرج النضاره تشبر. الرياض غير. الرياض الجو حلو. مش عارف. في الرياض هنشوفك في حفله قريب في الرياض؟ يا ريت. في جيم بتاع؟ لا مش عارف، انا مفيش عمار بيني وبين الجيم. اول مره رحت الجيم غرق، كان في مركب على النيل. ما شاء الله. انت ما بتروحش حته خالص. تاني مره جالي فتاء. تالت مره وقعت من على السلم، رجلي كدمه، قعدت 3 أسابيع في البيت. فقلت والله ما انا رايح في حته، احاول العب في البيت بقى ولا اعمل اي حاجه. وعملت في البيت ولا ما جاش معاك انك ما جاش معاك تعمل في البيت؟ عامه انا ما باكلش او ما بشربش، بقعد زي متوحدين كده فاهم يعني. عادي باخد حاله توحد كده مع نفسي، واقعد فاهم، بتكلمش بقى فاهم، ما باكلش، ما بعملش اي حاجه. فتمام. الاسد يمرض ولا يموت، دايما كنت بتقولها. دايما المقوله دي. والله العظيم بيمرض وبيموت يا عم وبيتنيل. الدنيا اتغيرت والله. الدنيا اتغيرت والله. حاجه دلوقتي اي بقى يحل كل حاجه. الاي بقى بيحل دلوقتي. لو اديناك ورقه ومكتوب فيها ميعاد موتك، جريء انك تشوف الورقه دي وتبقى تعرف ميعاد موتك امتى؟ مين يا باشا؟ مين عارف هيموت امتى وما يموتش امتى؟ افتراض. ما هو افتراض، ما انا بقول لك مين يعرف. هتبقى عايز تعرف لو طبعا. ينفع تعرف هتبقى عايز تعرف طبعا. مش هتخاف؟ لا هخاف من ايه؟ انا كده انا مولود وعارف اني هموت. اغلى وارخص حاجه في الدنيا العمر. يعني مين هيعيش للاخر؟ مين هيقفلها؟ يعني مفيش. الدوام لله يا باشا. فانا عايش هنا ببسط فاهم. مش عايز اعمل حاجه غلط، مش عايز حد يتضايق مني، مش عايز حد يكرهني، عايز اسيب سيره طيبه، عايز اسيب عمل صالح. يا رب قوينا فاهم. ليه كل ده هيموت يا جدعان؟ بتحاربوا عشان ايه اصلا؟ عاملين القصص دي كلها ليه؟ فاهم. الدنيا بسيطه والله. اخر حاجه، رساله عايز تقولها لنفسك في بدايه مشوارك او دلوقتي او عايز تقولها بصفه عامه، اخر حاجه نختم بيها. خليك زي ما انت، تسمعش من حد، ما تعملش، ما تحطش حد في الحسبان يعني. صح. انت عايش لنفسك وتحاسب لنفسك وتموت لوحدك وتعمل كل حاجه لوحدك فاهم. فمفيش راي اي بني ادم مهم. كلكم عندكم اراء، وانا بعمل اللي انا عايزه بس. بعمل اللي يريحني، المناسب ليا. ممكن اللي هيريحنا انا مبقاش مناسب لحد تاني. صح، المناسب ليا. بس الاهم المفروض ما بقاش مؤذي فاهم. اعمل اللي انت عايزه
دي اخر حاجه، فاهم؟ مش عايز مش محتاج ان حد، فاهم، اقعد اضغط نفسي عشان حد يضغط نفسه عشاني. انا اعمل اللي هيفيدني واللي انا شايفه في عقلي صح، ومش هسمع. طب انت ممكن تسمع، ممكن تبقى على غلط وانت مش واخد بالك عادي ولا؟ ممكن. ما انا ساعتها هعرف، بس انا بقول لك لو كل الناس عندها اراء، فاهم، هل بقى الطريقه بقى، فاهم؟ فانا مش محتاج اسمع من حد كنقد مثلا. لو حد قال لي انت وحش، فاهم، حد بيعيب في شخصي مثلا، احسنت، فاهم، لكن لو حد بيحاول يفيدني او يقول لي مثلا خلي بالك عشان انت في كذا، هحاول ابص من ناحيته يمكن يطلع صح، فاهم؟ ولو طلع صح تمام، شكرا كان بها. لكن انا بتكلم في اللي جاي هد، فاهم؟ طب ما انت حته اللي جاي هد دي، انا دلوقتي وانا بنجح انا بحبك قوي لدرجه كبيره، لكن للاسف انت مش مبسوط من النجاح اللي انا رايح له ده او اللي انا بعمله ده. ايوه في ناس كده. طب انا هنا اعمل ايه؟ ما تعملش حاجه، سيبه، اتفرج عليا وانا بنجح. عايزك معايا صدقني. لو مش عايز خلاص، انا اديتك الفرصه، ما بتجيش غير مره واحده. صح، احسنت، حاولت معاك عشان العشره وعشان انا ما بقاش وحش قدام نفسي واحس ان انا بتأنيب ضمير، فاهم؟ حاولت الاخر، انا عرفت بتقول ايه عامه. فعامه قول له صراحه، قول له في 1 2 3، فاهم؟ عيب جاي ولا مش جاي، بس هتركب القطر يفوتك. احمد، اتمنى تكون اتبسطت معايا النهارده. انا حاسس ان انا في البيت عندنا عادي يعني. ما كنتش تقيل عليك ولا تقيل الدم عليك، يعني تكون خدت راحتك ومساحتك. تمام. والحاجه التانية، عايز اقول لك شكرا جدا. مش بختم الحلقه واللي هو شكرا بقى الحلقه بطريقه احلى بكتير والكلام ده اختمها لك انا.